هلا if torque remains constant، يعني i.e. T load بتساوي قديش كانت؟ 142 140 42.4 نيوتن متر. What is the required value of alpha? Alpha A. هاي أول سؤال. السؤال الثاني if torque goes to 0 and alpha remains at 60 degrees, what is the new speed؟ طيب ناخذ الجزء الأول. الجزء الأول ال torque remains constant. احنا حط لازم نحط speed، مش هيك؟ To achieve a speed of 250 RPM. فالآن بدنا سرعة 250 RPM وال torque بده يضل نفسه. إذا ال torque بضل نفسه معناها I رح تضلها 45 45 أمبير. الآن بدنا نطلع السرعة الجديدة. السرعة الجديدة صارت N new صارت 250 RPM. خلينا نحول 250 RPM ل radians per second. 250 قديش؟ 26.17. اذا omega new، وهاي خلينا نسميها N new، 26 point 17 rads per second. اذا هلا V EMF شو بتساوي؟ K V dash مضروبة في omega new، وتساوي 3.16 مضروبة في 26.17. 81.127. 81.127. هلا نحط المعادلة اللي هي V average اللي هي function of alpha، alpha new تساوي I A R A اللي هي 45 في ربع، مضبوط، زائد 81.127. قديش هدول بيطلعوا؟ 92.377. 92.377 volts. فصار عندي هلا V average بتساوي 440 بجذر 2 على pi على 2 cosine alpha new اللي هتساوي 92.377. اذا cosine alpha new بيساوي قديش بيطلع 92 على هذا الرقم؟ كله بيطلع cosine alpha 0.23. Cosine alpha 0.23. اذا alpha new شو بتساوي؟ R cosine 0.23. 76.5. 76.5 degrees. اذا اجيت طلبت منك قلت لك بدك تنزل لي السرعة الان من 564 RPM ل 250 RPM، شو بتغير؟ بتغير الفا تبعت هذه هون على نفس ال torque. فاحنا مفترضين انه ال torque هذا constant torque load. زي ايش قلنا constant torque load؟ ال hoist، زي hoist مثلا. يمكن يكون في شوية viscous friction، بس احنا اهملنا هون ال viscous friction. لو في viscous friction بناخذها بيكون لها تاثير بسيط على الميلان. فاحنا غيرنا من هاي السرعة للسرعه الجديدة اللي موجودة هون. على فكرة احنا بتغيير الفا شو غيرنا؟ Speed torque. Speed torque. حركنا، اسف هذه. فنزلنا من 564 RPM الى 250 RPM بتغيير ال intercept. غيرنا ال intercept بتغيير الزاوية الفا، فالفا هون كانت 60 والفا هون صارت 76 alpha new، فغيرنا من هذا ال curve لهذا ال curve. هي جواب السؤال الاول.